هذه المعلومة جدا مهمة ومفيدة جدا للناس اللي ما يحبون الضجة أو المؤثرات الصوتية الخاصة بلعبة أرض الشجعان، ولكن يريدون يسمعون القصة من دون المؤثرات الصوتية، يعني قصة اللعبة والشخصيات اللي تحكي باللعبة. بكل اختصار تروحون على إعدادات الصوت، تضغطون على هاي كلمة الصح أو كبسة الصح، وراح مهما تعلي الصوت ما راح تسمع أي مؤثرات صوتية حرفيا، بل راح تسمع بس صوت الشخصية من دون أي وجعة راس. وإذا عجبتك المعلومة يا عزيزي المشاهد، حط لايك واشتراك مشان تشوفنا كثير، وفي فيديو طويلة خليت لك إياه تحت بالوصف مثل ما انك شايف، تقدر تروح تشاهده. أول بدايتنا بلعبة أرض الشجعان، وتشوف معلومات جدا مفيدة وراح تفيدك في بدايتك لهذه اللعبة. ومع السلامة يا أساطير.